ومعانا النهارده شوية أخبار مهمة جدا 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 عن إصابة زيزو، مدة غياب إصابة زيزو. ومعانا برضو مدرب النادي الأهلي الجديد هيكون مين بإذن الله. وطبعا معانا تصريحات يوسف أوباما القوية جدا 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 النهارده، وتصريحات كابتن خالد الغندور، وشوية كده تصريحات حلوة وأخبار جميلة. فما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، تشترك معايا في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. فباشا اللايك عادي يعني، ما فيش مشكله، مش هتخسر اي حاجه لو عملت لايك وتشترك معايا في القناه وتشجعنا كده. نبتدي باول حاجه، اول خبر عندنا وزيزو والاشاعه بتاعت زيزو مهدد بالغياب عن القمه. أشاعة رنين اليوم تحسم مشاركته أمام الزمالك بعد إصابة مفاجئة أمام إنبي. طبعا احنا اتكلمنا عن الإصابة بتاعته في الفيديو اللي فات. بيقول لك يخضع زيزو لأشعة رنين مغناطيسي اليوم لتحديد مدى خطورة إصابته. هو تقريبا عنده يعني تقريبا الأمامية أعتقد يعني، ومدة إصابته وغيابه المحتملة وسط ترقب الجهاز الفني بقيادة عماد النحاس لموقف مشاركته أمام الزمالك. هو أهمهم طبعا إيه؟ ماتش الزمالك إن هو يشارك فيه. ومن المنتظر أن تحسم نتائج الأشعة موقف زيزو من المشاركة في مباراة القمة أمام الزمالك المقرر لها يوم 29 سبتمبر، يعني إن شاء الله الشهر ده، في آخر الشهر ده، وضمن منافسات الدوري الممتاز. فتقريبا النهارده كده هيتحسم الموضوع، ولكن انا سمعت ان هو هيغيب تقريبا اسبوعين. دي بقى كانت تقريبا مدة غياب زيزو، اللي هي اعتقد هتبقى اسبوعين، يعني اعتقد مش هيلحق يكون جاهز لماتش القمة. طيب دلوقتي معانا تصريحات قوية جدا ليوسف اوباما. قال لك احد الاشخاص بالزمالك سخر حملة ممنهجة ضدي وشوهت صورتي امام الجماهير. كشف يوسف اوباما لاعب بيراميدز انه تعرض لحملة منظمة من بعض الاطراف داخل نادي الزمالك عبر طبعا انتوا عارفين يعني اللجان الالكترونية وعبر مواقع التواصل الاجتماعي خلال فترة تواجده مع الفريق. واوضح اوباما في تصريحاته عبر برنامج اوضه اللبس مع كابتن احمد حسام ميدو. بيقول لك يا سيدي ايه؟ بيقول لك ايه؟ ميدو على قناه النهار ان هذه الحمله اثرت على صورته امام الجماهير، لانه في الوقت نفسه اكد ثقته في الجماهير الحقيقيه التي لا تهاجم ابناء النادي. واكد اوباما انه يفتخر بارتباط اسمه بالزمالك وما قدمه خلال سنوات تواجده، مشددا على انه لم يدخل في اي خلاف مع الاداره وان حلمه كان دائما هو خدمه القلعه البيضاء. بصراحه يا جماعه اوباما لاعب محترم وكل حاجه وهادي، ما بيعملش اي مشاكل، لاعب اساسي لاعب احتياطي ايا كان هو موجود ما بيعملش مشاكل بصراحه. ولكن كان اوباما يعمل ماتش و10 لا، ماتش ومليون لا، ما عندوش ثبات في المستوى. ده كان عيبه من ساعه ما طلع، يعني مش عنده مثلا ثبات في المستوى يلعب 7 8 ماتشات حلو وماتشين 3 يعني نص نص. لا، ما عندوش وسط، يا حلو قوي يا مفيش. ولكن دي تصريحاته. وفي برضه تصريح خطير ليه جدا جدا جدا، هقول لكم قال ايه بالظبط. قال لك اوباما بحثت عن مصلحه الزمالك من اجل قائد سابق في الفريق. اكتبوا لي في الكومنتات مين القائد السابق في الفريق ده. ثم تركني في مواجهه مع الجماهير. بعد كده ايه؟ سلموا للجمهور. ألوم نفسي لأنني وضعت ثقتي في شخص لهذه الدرجة وخذلني في النهاية. مستنيكم تكتبوا لي في الكومنتات من هذا الشخص. طيب عندنا بقى طبعا في الآخر هقول لكم مين مدرب الأهلي والتفاوضات والكلام ده كله، فكملوا معايا الفيديو للآخر. في تصريحات لكابتن خالد الغندور بيقول لك كابتن أسامة حسني يرسل رسالة إلى الكابتن عماد النحاس والكابتن وليد صلاح الدين. بيقول له إيه بقى؟ الفترة القادمة اللاعب اللي عايز واللاعب الجعان هو اللي يكون موجود في الملعب. ودي بصراحة هو قصده طبعا إيه؟ بزيزو. بقول لك يعني من الآخر بقول لكم إيه؟ مش عشان أسماء والكلام ده كله مين يتقمص، لأ، اللي عايز يلعب وهيموت نفسه يلعب. مفيش بقى ايه اصل زيزو وميزو وامامه وامه وفمه، مفيش الكلام ده. اللي يستحق ان هو يلعب
ده من الاخر يعني بالبلد، وهو قصده كده. وعندنا بقى ايه، وليد صلاح عبد اللطيف نجم الزمالك السابق، بيقول لك يكشف رؤيته، طبعا بيقول لك رايه عن اسباب تراجع اداء النادي الاهلي. الاهلي يواجه مشاكل منذ بدايه الموسم والضغوط كانت كبيره جدا، لكن هناك ازمه واضحه تتعلق بطريقه اداره ملف التعاقدات. هو تقريبا قصده ان ملف التعاقدات في الفتره اللي فاتت دي كان كيدي بالنسبه ان هو يكيد نادي الزمالك. مش الاهلي بيجيب اللعيبه اللي هو محتاجها، لا، بيجيب اللعيبه اللي تضايق نادي الزمالك، حاول يخطفهم وهو مش محتاجهم بالنسبه كبيره. التعاقد مع عدد كبير من اللاعبين بمبالغ ماليه ضخمه احدث نوع من القلق داخل غرفه الملابس، وذلك تسبب في حاله من المقارنات بين النجوم حول العقود والارقام. دي صراحه انا متفق معاها جدا جدا، واكتب لي برضو رايك في الكومنتات، هل انت متفق مع وجهه النظر دي، ولا ان فعلا العقود والارقام خياليه وخلت اللعيبه كلها تبص لبعض، خلت اللعيبه كلها عايز يقول لك لا انا استحق، لا انا الاحسن، فابتدى بقى في انانيه في الاداء وفي عدم جماعيه. هناك خلل اداري في ملف التعاقدات والتجديدات داخل الاهلي، وكل لاعب جاء بعقد كبير يريد ان يكون النجم الاول، وهذا يضع ضغط اضافي على الفريق. دي 100% انا متفق معاها مليون في المية. طيب نروح بقى عند موضوع ملف مدرب النادي الاهلي، عشان في شويه مستجدات. من شويه كان خلاص اوريس فيتشر يا جماعه شبه رسمي في النادي الاهلي. كمل كده معايا. بيقول لك الاهلي اقترب من التعاقد مع السويسري اوريس فيتشر، وبعد الاتفاق على البنود العامه، ويعد هذا المدرب المرشح الاول لجنه التخطيط، لكنه لم يوقع على عقود بشكل رسمي حتى الان. فيتشر طلب ضم 5 مساعدين في جهازه الفني، بينهم مدرب، حراس، محلل اداء ومحلل فيديو، ووافق الاهلي على راتب سنوي بقيمه 2 مليون و200 الف مليون يورو. ده مبلغ كبير قابل للزياده، مبلغ كبير جدا جدا. واقول لكم رايي انا كزملكاوي يا اهلاويه، اقسم بالله لو جبته مين اقول لكم، علي ماهر، كابتن علي ماهر، اقسم بالله احسن منه كتير. علي ماهر مدرب كبير جدا جدا. انا اقول لكم كزملكاوي اتمنى يضرب الزمالك، اتمنى علي ماهر يضرب الزمالك. دماغه حلوه، طريقته في اللعب حلوه، تفكيره حلو جدا، لا يعني مدرب، هو مدرب. ونصيحه يا اهلاويه، وفروا فلوسكم علي ماهر، واكتب لي رايك في الكومنتات، هل انت ضد ان علي ماهر يمسك نادي الاهلي؟ بصراحه انا معاه، لكن هتبقى مشكله طبعا من علي ماهر بقى واللعيبه الكبيره واللي بس انا لو انا من الاداره اللي عايز يمشي، اللي هيقل ادبه وهيلو بوزه مع السلامه، حتى لو انت مين، مفيش هزار. والاهلي استبعد عده اسماء من سباق التدريب، ابرزهم كانافارو وكونسياسو ومين زيمباور. ويسعى لحسم التعاقد مع فيتشر قريبا بدعم من وكيله دينو لامبرتي، وكيل كولر السابق. تمام، اسماء غريبه يعني. المهم بقى ايه، نزل خبر ايه بقى، هقول لكم. نزل خبر دلوقتي يعني من شويه كده بالظبط، بيقول لك صدمه لجماهير الاهلي، اوريس فيتشر يرفض تدريب الفريق رغم العرض الرسمي من اداره القلعه الحمراء. بيقول لك فيتشر المدير الفني السابق لفريق يونيون برلين الالماني، انا قلت لكم في الفيديو اللي فات ان هو عنده عرض من نادي الماني تاني قوي كبير يعني، مش طبعا باين مش متذكر اسمه، فتقريبا كده هو اللي هيبوظ الصفقه، فتقريبا ده اللي حصل. اعتذر عن تولي تدريب النادي الاهلي خلال فتره مقبله بعد ان تلقى عرضا رسميا من اداره القلعه الحمراء. يعني فيتشر اوت كده، ما عندناش غير 2 مدربين في الصوره، وبنسبه كبيره هيكون فرناندو سانتوس، ده اللي عنده 70 سنه. حط تحت كلمه او خط، تحط 100 خط تحت سن 70 سنه. 70 سنه هو شطب او يعني الشغف بتاعه خلاص راح، مبقاش عنده شغف وحميه وحماس. عارف انت لما مدرب يكون كبير عمل كل حاجه في الكوره، هو جاي تأدية واجب. فانا ضد ان نجيب مدرب بصراحه في السبعينات دي، يعني من اول ال50 اقول لك ماشي، 55 60 65 67 سنه ماكسيمم، 67 سنه.
اعلى من كده ملهاش لازمه، بامانه انا بكلمك بامانه. ولكن بنسبه كبيره فرناندو سانتوس ده هيكون مدرب الاهلي، درب بنفيكا، درب البرتغال، يعني درب شويه فرق الباوك اليوناني وي شويه فرق كده، ولكن ما حققش حاجات حلوه قوي يعني. ولكن هو مدرب مش سيء. و مدرب تاني ممكن يكون روي فيتوريا. حد من الاثنين مدربين دول هيكونوا بنسبه كبيره جدا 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 مدربين في الاهلي او هيدربوا النادي الاهلي. اكتبوا لي برضو رايكم في الكومنتات، ايه رايكم في او ترشحوا مين يدرب النادي الاهلي، وهل انتوا متفقين معايا في ان علي ماهر او كابتن علي ماهر هو يكون مدير فني للنادي الاهلي، ان هو فعلا يصلح للمهمه دي ولا لا؟ وقولوا لي رايكم برضو على تصريحات يوسف اوباما، ايه رايكم فيها، ومين هو القائد السابق في الزمالك اللي سوحه. فما تنسوش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب، تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان ايه؟ ايوه عشان يجيلك كل جديد. واشوفكم في فيديو جديد. سلام.